واخا. دونك كما كنا حبسنا اخر مره، كنا شفنا اخر مره لي ليان هايبر تكست. قلنا كاين لي ليان يا اما يكونوا اكسترن ولا انترن. اكسترن تعني بها ممكن ندخل ناكسيدي للريزو، يعني ندخل شي سيرفر اكسترن، مثلا ندخل جوجل، ندخل لشي حاجه اخرى. انترن هي ممكن عندي شي فيشي عندي في البيسي ديالي، عندي في السي ولا في الدي، كيفاش ناكسيدي ليه. دونك قلنا خدمنا بلي ليان هايبر تكست يا اشرف ولا هرف. واخا. دونك دابا غنشوفوا لي زيماج، كيفاش نانسيري ايماج في لاباج ديالي ويب. واخا. دونك ملي تنهضروا على لي زيماج تنهضروا على لاباليز سميتها اي ام جي. واخا. هاد لاباليز اي ام جي اون فوا نشوفوها تنعرفوا بان ليماج. هاد لاباليز فيها بزاف لي زوبسيون. يعني اول حاجه ملي نقولوا ايماج، انا بغيت نانسيري ايماج، ولكن خصني السورس ليماج، فين كاينه ليماج، الشومان ديالها، يعني لو نون ديال الفيشي اللي فيه ليماج. واخا. ملي تنقولوا نون فيشي راه تنعني بالسميه تاع ليماج. يعني مثلا عندي ليماج سميتها طوف، عندي في السي غندير سي بوين طوف، سي دو بوين سلاش كذا طوف. واخا. بمعنى خصني نعطيه كلشي وتا ليكستونسيون ديالها. يعني الا كانت جيف ولا كانت امباك ولا الا كانت على حسب اين تيب ديالها التصوير. واخا. عندنا لوبسيون الوايد. شنو هي الوايد؟ هي هي اللارجور ديال ليماج. واخا. هي اللارجور ديال ليماج، يعني تنعطيها العرض ديالها. الا كان خليتها زعما ما عطيتهاش واحد القيمه، ما ديكلاريتش الوايد كاع، ما عطيتوش شي قيمه، ياخذ لا فالور بار ديفو. شنو هي لا فالور بار ديفو؟ هي لا طاي ريال ديالها، يعني ايماج الصوره الحقيقيه، لا طاي الحقيقيه ديالها. واخا. نفس القضيه بالنسبه للهايت هو الارتفاع ديالها، بمعنى يا اما غنحددو تنفيكسيه انا، يا اما تنخليه بار ديفو. بار ديفو غياخد الكبير، غياخد لا طاي ريال. هذا في حالة ما ديكلاريتش الوايد. ولكن تخيلوا معايا بان الوايد حددته وعطيته مثلا 30، وجيت الهايت وما ديكلاريتوش، دونك هنا ما غياخدش الارتفاع الحقيقي، بينما غيدير الغولاسيون ما بين داك الوايد والهايت. واخا. دونك نشوفوا واحد سميتو، نجيو لي فيشي بعدا نقلب واش عندي شي تصويره. واخا. دونك غنشوفوا انا عندي واحد التصويره هنا. دونك في ميزيماج عندي واحد التصويره ها هي. دونك اول حاجه خصني ندير، خصني نعرف الشومان ديالها فين كاينه هاد التصويره هادي. دونك خصني نشد لادريس ديالها كامله. هنا لاحظتوا ما عندي غير ايماج، هي نورمالمون في السيف مي دوكيمون كذا كذا. دونك باش نعرف الشومان ديالها غنكليكي بدروا وندير بروبريتي، وغيعطيني ها هو سي يوزر سامسونج بيكتشرز. دونك تنكوبي هذا، نكليكي عليه دو فوا ولا نسيليكسيونيه. واخا. نسيليكسيونيه وندير لي كوبي. واخا. هادي البارتي الاولى. دونك ها الفيشي ديالي تنجيو نأسرو ايماج. دونك قلنا تنفتحو الباليز اي ام جي ياك باش يفهم بان انزلو ايماج. تنديرو اس ار سي يعني السورس، ها الشومه ها فين كاينه التصويره، وتنكولي داكشي سي يوزر سامسونج بيكتشرز. ياك متفقين لحد الان؟ مزيان. نجي للفيشي ديالي عاوتاني، بروبريتي نحيدها ليا. ياك انا شديت الشومه، من بعد الشومه ها هو الشومه واصل لحد بيكتشرز. دونك حتى هنا غندير اونتي سلاش هنا، ونعاود نعطيه السميه ديال التصويره. انا التصويره عندي سميتها هاد السميه هادي كامله، ها هي لو نون التصويره ها هو. دونك عاوتاني تنكوبي هادي كامله هي وليكستونسيون بوين جي بي. صافي اون فوا تنديرها تنسد القوس. واخا. اون فوا غنسد القوس صافي ساليت، يكفي اني نجي نيكزيكوتا الفيشي ديالي ونلقى ليماج هاي. واخا. ها هي التصويره انسيرات. دابا راه شنا التصويره هانت خدات لاطاي ريال ديالها. دابا بامكاني نشوف واش نقصب الوايد ديالها ولا لا. دونك نجي ليسباس هنا. ياك فين هو الفيشي ديالنا خدم ليه. ياك قلنا الوايد اييه. شحال نعطيو كونترول سي. فين هي كونترول في نعطيوه. شوفوا نجربوا نعطيوه غير 100 نشوفوا واش تصغر ولا لا. واخا. كونترول سي نعاودو ناكتواليزيو هادي نشوفوا واش تصغر في هنايا في العرض ديالها. هاي شا ولا 100. واخا. ولا لاحظتوا راه هاي ما عطيتهاش كاع، يعني بار ديفوت ادابطات قداش كانت. من نقصت من هذه هي تايت ادابطات. واخا. هذا ما يخص ليماج. متفقين؟ مزيان. دونك كما قلنا ليماج ثلاثه د الحوايج اللي هما اسونسيال، ولا سيرتو حاجه وحده هي اللي تنخدموا عليها بزاف، هي السورس. ملي تنقول ايماج خصني نعطيه السورس ديال الايماج، عاد تيبقى ديك الايماج نادابطيها على حسب الطاي ديالها، قداش بغيتها كبيره صغيره. تنبقى نلعب في الوايد والهايت، وغالبا تلعبوا غير في الوايد هو اللي تلعبوا به بزاف. واخا. دابا لي زيماج ستاتيك انيمي.
l'option alt texte apparaissant dans une infobule quand la source هنا الا زدنا هادي واخا الا زدنا هادي شنو تتعني تقول لك بان ملي تجيب السوري فوق هذيك اللعيبه فوق التصويره شنو بغيتي يبان لك واخا كونترول في ايكال اش كونترول اس متيطلعش هنا كولور واضح بلاتي واخا دونك الت قلنا هي ملي تنجي تنديرو لها بنفس البرانسيب هنا هاهي تنجيو الت وتنعطيوها الكتابه اللي بغيتها السنتاكس اللي يطلع انا ما غطلعش ليا لان ما عنديش ليديتور حتى هذا خاصو يخدم في الاش تي ام 5 وكذا هذا غير اش تي ام سامبل دونك خصني لا دوب رايدر ولا شي حاجه اللي نكون انستاليه باش ممكن نخدم ولكن راه البرانسيب ساهل بحال هكا تدير الت وتعطي الكتابه اللي بغيتي تكتب شنو تعني لك تقول لك في لومبيل يعني بان غتحط سوري هنا واحد المده اون فوا غتحطها في هذيك اللعبه ملي تحط على التصويره تيطلع لك الكتابه تطلع لك مكتوبه واخا هذا هو البرانسيب نفس القضيه قالوا لكم هنا بالنسبه للبوردر هي البوردور واش بغيت ندير عليها اطار ولا ما بغيتش ندير عليها اطار. لا بغيت ندير اطار تندير بوردر ايكال نفس القضيه غنجي لهنا وندير بوردر ايكال ونعطيه بوردر ايكال بو بوردر ايكال ونعطيه لا طاي مثلا 2 مثلا كنترول اس تجي تتيستي نفس القضيه هنا تلقاها الاطار شتيه ها هو الاطار زاد فهمتي الشيء راه كاين دي كوموند اللي ما خدامينش ليا كاين دي كوموند اللي خدامين علاش لان على حسب الفيرسون ديال اش تي ام ال حيت راه هذا كل اللي عطيكم راه لاش تي ام ال 5 الاخر دونك تيبقى عندك على حساب واش هذاك النافيغاتور ولا داك السيبور اللي عندك ولا داك اللوتي باش خدام واش سيبورتي لاش تي ام ال 5 ولا لا بحال دابا انا عندي هذا بلوك نوت سامبل ما تيسيبورتيش اش تي ام ال 5 واخا ولكن راه تيبقاو نفس لي كوموند عادي صافي واخا هادي اليوز ماب هي اللي بغيتي تاسوسيا ديك التصويره ديالك لواحد الايماج واحد الكارت واخا بحال الماب ملي تتكون عندك التصويره ملي تحط فوقها سوري تيفتح لك تي اسوسيا تيفتح لك ديك المابين ديالك واخا دونك دابا هاد ليكزارسيس هذا تحاولوا تخدموه شنو تيقول لك مثلا اجوت لي يعني بغا تصايب بهاد الطريقه هادي يعني تحط تصويره هنا اسباس تصويره هنا واخا لما نجي باغي ما عندنا ما نديرو بهادو دابا ماشي مشكل هذا لا ريا ما عندنا ما نديرو به دابا انا غير غادي لي طابي هذا هو غادي يدير دونك دابا دخلنا الخدمه زوينه هي ديال لي طابلو واخا دونك نجيو في نفس الفيشي ديالنا انا بغيت نكري مثلا طابلو ندير فيه نو و برينون ونكتب السميه والكنيه والسميه والكنيه واخا يعني طابلو ديال لي نون لي برينون دونك شنو بغيت نكري طابلو باش نكري طابل تندير طابل تنفتح باليز سميتها طابل واخا ملي فتحت الباليز نسدها علاش نقول لكم انايا دابا هنا خدامين في هذا سامبل نورمالمون تخدموا في لي زيديتور نيت اللي خاصين باش تعمل راه اون فوا تدير تتحقق تدير تي تيكمل لك هو طابل اون فوا تفتحها هو تيدير لك السد راسو فهمتي تيسهل عليك الخدمه دونك اون فوا فتحت لا باليز مزيان دابا خصني نعرف انا هاد لاطاب ديالي بشحال فيها من سطر وبشحال فيها من كولون واخا حنا غنفترضوا غنديروا جوج سطور جوج كولون يعني السطر الاول غيكون فيه النو والبرينون هو العنوان السطر الثاني ندخل شي معلومات ديال شي سميه وشي كنيه دونك باش نقول ليه راني بغيت ندير سطر هي التا ار هذه سطر واخا هذا هو التا ار الاول دونك التا ار ديالي فيه جوج ديال لي كولون واخا كل سطر عندي فيه جوج لي كولون دونك السطر الاول فيه جوج لي كولون خاصني نقول ليه الكولون الاول اش فيه الكولون الثاني اش فيه الكولون تنرمزو لها بالتالي دونك تنديرو تادي يعني ها الكولون الاول اش غنكتب فيه نكتب فيه النو ياك ونسد التالي نسد التالي ديالي واخا متفقين ونفتح التالي الثاني نكتب فيه برينون يعني ياك ونسد التالي ديالي مزيان انا ساليت من السطر الاول قلنا السطر الاول اللي هو التا ار فيه جوج ديال لي تالي فيه جوج لي كولون الكولون الاول فيه النو والكولون الثاني فيه البرينون دونك باش نقولوا ديك لاكاز ولا داك الكولون تنرمزوا ليه بالتالي يعني تنفتحها ونسد دابا غندوز للسطر الثاني دونك نفس البرانسيب السطر الثاني خصني نقول ليه تا ار واخا هاد تا ار هادي غنديرو فيها عاوتاني واحد تالي حيت فيها جوج ديال التالي التالي الاول
غيكون فيه نديرو فيه السمية لو نو درنا فينا هي لو نو مثلا العياشي ياك. نسدو التادي ديالنا، نسدو التادي هادي هنايا ياك. نفتحو تادي جديد ياك، نديرو فيه رضا ونفتحو هادي ونسدو تادي صافي. ساليت حكا سمحولي هنا اون فوا تنفتح التائر تنسالي من التائر ديالي من دازستر، خصني نقولي عاوتاني راه ساليت من التائر ياك. تا من هنا ساليت من التائر صافي. ديجا سديت الطابلو دونك صافي ساليت نسد ونجيو نتيستيو واش يتزاد ليا هاد الطابلو ولا لا. اونجيستري ها هو تزاد الطابلو، شتيه ها النو ها البرينو ها العياشي ها. ولكن تلاحظوا ما تيبانش على شكل الطابلو لان ما مسطرش ياك. دونك انا الا بغيت نسطرو اش غنقول ليه؟ خصني نقول ليه زيد لي لي بوردور بوردر. غنجي لهنا وندير لي بوردر ايكال 2 مثلا واخا كونترول اس ونجيو نشوفو واش تبدل واش يدير لي البوردور ولا لا. ها واخا. دونك دابا هو عندي طابلو مزيان. واخا شوفوا التتمه شنو قالوا. دونك هنا هو تيهضر لك على التائر بزعما الطابلو لا باليز ديال الطابلو هي طابل. تنفتح لا طابلو تندير لي لين لي كولون اللي بغيت نديرو في الاخر تنسد لا باليز ديالي. دونك التائر ترمزوا لها هي ملي تنبغي ندير واحد السطر يعني اي حاجه بغيت نديرها في السطر تنفتح تنديرها ما بين هاد لي باليز ديال التائر. ها هي اوفرتور فيرميتور دون لين دون لو طابلو يعني الفتحه وسدها ديال واحد السطر في الطابلو. تادي تنعلبوا على فيرتور ديال سيلول ولا كولون ولا ديك البوان. المهم ديك البوان اللي تتربط ما بين اللين مع الكولون واخا. هنا تيقول لك ممكن نديرو طابلو وسط طابلو واخا يعني. ولكن خصنا نردو البال ممكن نديرو طابلو وسط طابلو ولكن خصني ما ندوخش، خصني نعرف وقتاش نسد التائر وين التائر ديال من هاد الطابلو ديال من هاد التائر ديال هنا طابلو واخا. راه ما بامكاني ندير طابلو وسط طابلو. هنايا وقتاش غالبا اغلب الاوقات وقتاش نحتاجو لي طابلو هي ملي تنبغيو بحال مثلا غنصايب سيفي غنصايب شي حاجه بحال مثلا شفتوه في الوورد باش نصايبو خصني نديكالي هادي ونحط التصويره هنا ونحط هادي هنا. دي فوا تجيني ساهله تندير طابلو تلعب فيه كيما بغيت تجيني سامبل واخا. مزيان دابا الا بغينا نجيو هنا نشوف واحد الحاجه. الا لاحظتوا هنايا بلاتي هادي النو عندي هنا بغيت نسونطريها بغيت نجيبها هنا هاد النو هادي بغيت نجيبها هنا. دونك اش غندير ليها غنجي ليها فين مكتوب عندي النو هنا يعني تتنتمي لهاد تي دي هذا. نجي ليها هنا ياك ونفتح ندير سنتر نسد لا باليز هنا نسد لا باليز ياك كونترول اس شتي هاهي سونطرات. بمعنى كاع دوك لي باليز اللي شلنا راه ما مجينيش راه كل وحده نخشيوها في وسط وحده خصني غير نعرف انا شنو بغيت صافي. دونك راه كل باليز ممكن نخشيها وسط باليز ما تعنيش صافي فتحت باليز صافي دوك لي باليز الاخرين ما يمكنش يدخلوا واخا. دونك شنو هنا صافي هنا قالوا لك تحاولوا تصايبوا هاد التكست هذا كما قلت لكم هاد الميطا ما ديرش عليهم. دونك كتبداو نتوما ديروا غير اتش تي ام ال الهيد تعطيوه شي سميه في التيتل تعطيوه شي سميه وتبداو في البادي واخا. دونك ها هما داروا طابلو الانينيومون ديال الطابلو هو هادي الانينيومون هو بغا هو ديال سونطري. الانينيومون هي فين بغيتي واش يجي في السونطر ولا يجي يبدا من اليمين ولا يبدا من اليسار هادي هي الانينيومون واخا. بي جي كولور احنا نشوفوهم كاع بي جي كولور خلاص راه تعرفوها. بوردر كولور بوردر واخا كونترول سي فين هو الطابلو ديالي نحيدو ليه بوردر بلاتي باش نشوفو هادي كونترول في واخا. الينيومون قلنا بغينا هيد سونطر يعني تعطيه سونطري ياك. باك بي جي كولور هي الباك جراوند كولور يعني شنو بغيتي الخلفيه ديالو كي بغينا كل الكولور ديالها. هنايا شنو هي اف اف هي قلنا الاحمر والازرق والخضر ار جي بي جرين الاحمر والخضر والازرق ياك. دونك هنا الاحمر لاقيو مع الازرق ما عرفتش شنو هي كولور غيعطيكم هذاك واخا. وهنا بوردر كولور هي ديك البوردور ديالي اين كولور بغيت نعطيها نعطينا غير الاحمر واخا. ندير كونترول اس نشوفو داكشي اش غيطرا. هنا الاحمر نبدل ليها حيت ديجا عندنا الفون ديكرون عندنا احمر دونك كيتخالف معاه نعطيوها هنايا كونترول اس ونشوفو اش غيعطي. ها اكتواليزي شتي ها الطابلو ها هو سونطري
ها هو لونو بداك الكولور اللي عطيتو انا بداك الغوز ولا ما سميتو. غنديرو البوردور حيت ما دايرش البوردور، دونك ما درتش البوردور تنقول ليها الكولور ديالهم. دونك خصني ندير اش هادي بعدا، دير هادي عندنا زايده هادي، واخا نديرو هنا بوردر ايكال ا2 هاد اسباس ياك بور بوردر كنترول اس اكتواليزي. علاش مبغاش ياخد؟ بلاتي نشوفو شنو درت ليه، فين علاش هاد الاسباس هذا بوردر اييه كنترول اس هاكاك واخا. دونك ها هي سونطرات الطابلو سونطرا هي لالينيومون عطيتو سونطري. قلنا ليه البوردور ديالو شنو عطينا في البوردور، هاد الكولور هذا اللي قلنا هو 00 اف اف، حيت قلنا الجوج الاولين هما الاحمر، الجوج الثاني هما الاخضر، الاخرين هما هما الزرق. دونك حنا عطيناه الخضر هنايا في البوردور، البوردور عطيناه الخضر، هي اللي غنلقاو هنايا بانها المحيط اولا هاد البوردور ها هو بالخضر، ولو فون اختارينا داك الغوز ولا شنو هاد اللون هذا واخا. مزيان دونك هادشي اللي كاين لكم هنا، هادشي تيعني بها سونطري. وهنا خلاص التائر الاول يعني السطر الاول فيه جوج ديال لي تادي، يعني فيه بوز ان بوز ان كذا وهي غادا. واخا هنا تيقول لك لي زوبسيون اللي ممكن نديرو في الطابلو، بحال هنا راه شفنا كيفاش درنا فيها البوردر، شفنا كيفاش درنا بيجي كولور. ممكن نديرو باك جراوند، واخا باك جراوند ايماج نحطو فيها التصويره في الخلفيه. ممكن حتى يلعبوا في الوايت ديالها، لا لينيومون هي اللي شفنا بان سونطري ولا الرايت ولا ليفت على حسب فين بغيت نحطها واخا. هنا هذه الاوبسيون ديفيني ليسباس اونتر لي بور، هذا كيل سيل بيدين هما ليسباس ما بين لي بوردور. هادو ما عندنا ما ندير بهم حتى تحتاجوهم من بعد. واخا هنا ليكزارسيس طلبوا منكم تصايبوا هادي، يعني بانه طابلو ها هو واخا فيه بشحال من كولون، فيه واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة، ولا هادي ايماج واخا واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة واخا. المهم تحاولوا تخدموه. لي زوبسيون اللي هنا التائر قلنا ها لي زوبسيون ديال لي لين تا هما نفس القضيه بحال الطابلو، تا اللين ممكن نحطوه واش سونطري ولا ماشي سونطري، ونعطيوه الكولور ديالو، نعطيوه البوردر ديالو، نعطيوه كلشي ديالو، تا هو لينيومون فين بغيتو فين يكون. التي نفس القضيه، غا هنا التي نرجعوا لهاد البرانسيپ هذا ها هو، الا بغينا نصايبو الطابلو بحال هكا واخا. هنايا شنو درنا، هنا عندنا واحد جوج ثلاثة، يعني شركنا ما بين لي كولون لا لي لين دي كول سبين ها هما واحد جوج ثلاثة واخا. هنا راه سبان ماشي كول سبان، هادي راه خاطئين فيها، هادي راو سبان، هاي راو سبان ثلاثة ماشي تدي كول سبان واخا. دونك هنا بشحال عندي من لين، يعني داروهم بجوج واخا. هنا يعني تخيلوا معايا في الديبار هنا راه كانوا عندي 5 ديال لي كولون، هنا راه 3 واحد جوج 3، يعني كانوا عندي 5 هاد لي كولون. اش دارو هنا شركوا 3 د لي كولون هي بكول سبين، وبشحال عندي من لين واحد جوج 3 شركناهم كاملين ولات رو سبين 3. نفس القضيه انا بشحال عندي من كولون تشركوا هنا جوج، دونك كول سبين 3، وحيت ما شركناش لي لين خلينا. دونك بامكاني نصايبها بهاد الطريقه على يد ديال كول سبين والرو سبين واخا. خليكم هادي غتحاولوا تدابزوا معاها، والفيديو الجاي ان شاء الله مره اخرى ونحاولوا نشوفوها.